عبادة، ام عبادة. أنا شبعي من الصبح فارغة عم بستفرغ وراسي عم بيوجعني. ليكون ليكون شو؟ لا لا لا، مستحيل مستحيل. لا، ما في شيء مستحيل يا رب العالمين، واخيرا رح اصير اب father. الف حمد وشكر لك يا رب. شو بك عم تطلعي فيني؟ بدك تصير اب قلت لي؟ ليش هدول البهايم اللي جوا مين ابوها؟ وانت قلتي بهايم، رح تضيعي فرحتي. وينكم يا اولاد؟ مجودة، عبادة. ولك استنى، ولك استنى، ولك استنى، ولك استنى. ولا قوم، ولا قوم يا جديش، قوم قوم. ولا قوم اسمع اخر اخبار، قوم. ايش بدي يكون يعني؟ نجحت يعني مثلا؟ امك حامل وراح يجيك اخ جديد. ايش عم تحكي انت؟ مزبوط الحكي؟ ولك ايه؟ امك حامل وراح يجينا عنصر جديد، راح ينضم عنصر جديد لهالعيلة الفاشلة. امي، ايش هالاخبار هاي؟ بعد الكبرى جبة حمراء. ولك ايه؟ بدل ما تفرح جايك اخ جديد، جايك مسند ظهر جديد، تضرب شو سطل. لا اقسم بالله عيلة مجانين. الحامل بدها تجيب ولد، اول شي ربي اللي عندك بعدين جيبي. ارجع اكمل نومتي. الله، ايش بدك كمان؟ لسه ما قدرت. ولا لحظة، هي هلا حامل، لازم غير نبرة حكي معها. لكن الو، ايه ام عبادة، ايه حبيبتي قولي لي يا روحي انتي. يوه من ايمتى الشمس ترقعنا ابو عبده؟ صرت حبيبتك الله. المهم ما لنا فيها. مشتهية على يوسفي يا ابو عبده، دبرني. شو؟ يوسفي؟ بس هلا مو وقت اليوسفي، منين بدي اجيب لك يوسفي انا هلا؟ والله والله هي ما هي شغلتي. دبر راسك ابو عبده ولا تجي بعين الصبي ها؟ لا لا خلص خلص رح احاول ادور لك على يوسفي بركي بلاقي. سلام سلام بسرعة. منين اجيب يوسفي يلا هاي؟ هلا ايش لازم اعمل انا؟ ما راح اعمل شيء منه. نقاهة نقاهة ورياحة بس اجت على اجريها، لا طبخ ولا نفخ ولا حوسه ولا تنظيف ولا شيء ولا حط ولا شيء منه طابخ. شو بك يا امي؟ بشوفك عشت بدون نظامي كانه. شو؟ شو شو؟ ايدك على 500 ليرة بسرعة، بدي انزل اشتري شوية طلبات شخصية، ولا تسأليني شو هنن ما راح اقول لك لانه منلي منلي انا حسرة ما معي بترن، بعدين بدي رح اقول اكل وشرب وطلبات، بعدين جاينا هلا مولود جديد، لازم نقتصد نقتصد شوي بالمصاريف. انا ما بفهم الحكي ها، يعني والله اذا جاي ولد جديد على ما في مصاري وما في اغراض ولا تروحوا ولا ترجعوا ولا تطلبوا ولا تشيلوا ولا تحطوا، انا ما بفهم ها. اي لا بقى صار وقتها، صار وقتها انتم متعودين. شو عبدة؟ بدها تضل ساكتين نحن هيك؟ بدها ساكتين على المجزرة اللي عم بتصير؟ ايش بيطلع بايدنا نعمله وما عملناه يعني مثلا؟ بسيطة. أنا رح فكر بخطة تنهي هالقصة كلها. بسيطة. وينك يا ام عباده؟ وينك؟ فتحت السوق كلياته ما كنت طايق يوسفي، جبت لك برتقان بداله، امسكي. شو؟ لا ايش الريحة هاي؟ ريحتك كأني كلب فطسان، ارجع لورا، ارجع لورا. أنا ريحتي كلب فطسان؟ راح بيخك على طول حق العلبة 1000 ورقة. ياخذ تعطي ريحتك بتقرف. لك هي جد كني رايح اتحمم انا. ايش هالريحة؟ تقول ريحة زبل. خليني اقعد اتصفح نت شوي، من زمان ما فتحت نت. يا لطيف، ليش كل هالاشعارات هاي؟ لك ايش في صاير؟ لك لك ألف مبروك لعائلة أم عبادة المولود الجديد، وبالأخص أبو عبادة، هو من طلب مشاركة ال post على صفحة أخبار المشاهير وعليها 558 like. الله يوفقك يا أبو عبادة، فضحتنا. تم حدا ما حكيت قدامه انتشرت على صفحة أخبار المشاهير. الله يفضحك يا أبو عبادة، فضحتنا فضحتنا. مين كمان؟ هي أم تحسين، إيش بدها؟ معقول صار لها خبر كمان؟ ألو أم تحسين، أم تحسين عم تسمعيني؟ ولك أنت لا تخجلي من حالك، ولك بالك خجلانة من حالك بعد هالعمر كلياته، ولك قدك بروح بعمل عملة، بعمل حجة، صدقة جارية، ولك سمعي خليني فهمك، خبر خليني فهمك، سمعي شوي. لا بدك تفهميني، ايش بدك تفهميني؟ كل شيء واضح مثل عين الشمس، اصلا شغلتين الانسان ما بيقدر يخبيهم، الحمل والجحشنة. ولك خلص شوي خليني فهمك، يخرب بيتك من حق. والله لا شرشحك، والله لا شرشحك اكثر، طولي بالك، والله لا اعملك. يسموا بدنك سميتي بدني، يخرب بيتك من حالك. يا طير طيري يا حمامة، مديني مرة نقامة. هي تغسلت وحطيت من 5 انواع شامبو، شو ما تقولي لي؟ لك ايش هالريحة الفطيس هاي؟ إيه لا بقى زودتيها، ليش محسستيني اني كلب فطسان وطالع ريحتي؟ رايح انام انا. ابو عباده، ابو عباده، لك ابو عباده، ابو عباده. ايش بك ابو عباده؟ ايش في؟ اجاك الطلق؟ اجيب انا امسكي؟ اجيب الداية؟ ولك انا هلا اذا رحت جبت عصاي ونزلت فيها على راسك وخبطتك على البصله السيسائيه تحديدا وريحت البشرية منك، مو منيح بالله؟ لك شو بك؟ ليه عم تفيقني الساعة 2 الفجر؟ ايش في؟ عم بتوحى، مش اعمل يعني؟ تيجي بعين الصبي يعني؟ لا دخيلك الا عين الصبي، ليكني قايم. بدك لحظة، وين رايح؟ ولك شو؟ ولك قايم اجيب لك الشيء اللي عم تحمي عليه. وانت عرفت ايش هو؟ لا قولي لي على ايش عم تحمي، بس ما يكون يوسفي. لا مو يوسفي، تراب. شو؟ تراب، ايه تراب. ولا بدك تجي بعين الصبي؟ انا مالي علاقة. يا ربي دخيلك، لا كل شيء ولا عين الصبي. انا بجيب لك تراب، رايح اجيب لك تراب تبع حمير. وينك ام عباده؟ ام عباده وينك ام عباده؟ رح تعي شوفي، تعي شوفي جبت لك. ايش عم تاكلي؟ فحم. الله يثبت عيني عقل بالدين، الله يمضي هالحمل على خير. طلعت جبت لها دراجة، جبت لها خشخوشات. ترى ترى نونية. هدول كلياتهم لفتحي. مين فتحي؟ ابننا الجديد. انا امبارح سمعت كلياتها، ما لقيتي غير فتحي. الفتحي. لك العز للرز، العز للرز والبرغل شنق حاله. لحظة، أنا اليوم عندي موعد عند الدكتورة، لازم أروح فورا. خدوج، أنا حامل، ما بيواتيني شغل البيت، أنا رايحة، بدي أرجع ألاقي البيت عم يبرق برق. إيش هو؟ من عيوني، من عيوني. الله يعطيها العافية هالدكتورة. عم شو؟ طلع ما في حمل، طلع حمل كذابي ولا نفخة كولون من أكل العاصب حامض اللي أكلتها من يومين ثلاثة. شو بدي أقول له عبادة هلا عم بيستنى؟ ولا ليش لحتى أقول له؟ خليني ماشية بالكذبة، ولا من شاف ولا من دري، خليهم عم دللوني شوي، خليني عم باخذ مصاري. بعد فترة بقول لهم زحلقت ووقعت وراح الحمل. وينكم؟ مساء الخير. مساء النور. هاتي اشوف، احكي لنا ايش قالتك الدكتورة؟ صبي ولا بنت ولا توم؟ هلا قبل الاسئلة هي كلها، ايدك على 500 ليرة لازمتني ضروري، يلا فورا. من عيوني، من عيوني التنتين، امسكي. اصلا مجهز لك 600 مو 500. تفضلي. شكرا. وجوعانه كمان، مين بده يعمل لي اكل؟ انا راح اعمل لك احلى عشاء من عيوني هلا. ايه بسرعة، وفي كم صحن بالمجدة اجيهم بسرعة كمان، يلا بطريقة. حاضر، تكرم عيونك يا ست الكل. ايه ابو عبيده، في غسيل وغساله كمان، طالعوا وانشروا بسرعة. فورا فورا مباشرة بنشر لك يا ست الكل انت. بس هدول ما كان صحن، هدول جري اسبوع. الله الله، ما احلى الدلال، الله. يعني هلا انا اذا دبرت هويته بيمشي الحال؟ ايوه، يعني بننزل وبقدر بفرغها. كويس، ممتاز ممتاز، راح اجيب هويته واجي انا بكره. okay okay. Yes، اول مرة بتصير معي شغله، بس لازم ادبر هوية ابوي فورا. امي، هوية ابوي وين؟ وليش بدك اياها؟ بالغرفة فوق هي بجزانه. ليه؟ ولا شي، سلامتك، مفاجأة. ايش هالعيلة المجنونة هاي؟ خلصنا خدوج؟ ليش كل هاد متشائمة؟ بس انا قررت اعمل تجهيزات لل baby الجديد، وبدي اتسوق كل شيء على الانترنت. بس لحظة، لازم اتسوق من اللونين الزهري والازرق، لانه ما بنعرف جنس ال baby. ما احلى هذا التخت، بس حقه بيجقم جقم، بس معلش ما بيغلى عليه ولا عليها. ايه لك في منه لون احمر. ولك حدا يجيب لي كاسة مي، نشف ريقي. وهي بعد ما نقينا التخت والحيط صاروا جاهزين، تم ناقصنا شوية ألعاب وببرونات. وهي تاتي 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 تاتي. ايوه هلا بعد ما ضفناهم كلياتهم صار لازم نضيف كارت بنك لحتى ياخذوا منه حقهم. منين بدنا نجيب كارت بنك؟ كارت ابوي ما في غيره، بنضيفه وبقطعوا حقه. ايش عم تعمل انت هون؟ ما بعمل شيء، ما بعمل شيء. انت ايش بدك؟ انا بدي كارت البنك تبع ابوي، وانت؟ انا بدي هوية ابوي، بس ما قلت لي انت ايش بدك كارت البنك تبع ابوي؟ مو شغلك، مو شغلك، لا تدخل. اعطيني الكرت من جزدانه، هاتوا. امسكي امسكي هاي الكرت، امسكي هات. لحظة، انت ليش بدك هوية ابوي؟ كمان انت مو شغلك، روحي من هون اضوي. ماشي. عجب ايش عم خطط هذا النجس؟ انا بفرجيكم، الله يهنيني اذا بهنيكم بهذا الولد. شو؟ فصعون بده يجي ياخذ لقب اخر العنقود. انا بورجيكم. بسيطة. مسح هنيك، مسح هنيك، طلع هنيك في غبرة هنيك تحت الكنباية، مد مساحة مساح مساح. حاضر حاضر. ها ها. اف، وينه هدول لهلا؟ على اساس اليوم يصلوا الطلبات، ليش لهلا تأخروا؟ اف. ايوه، من هاي التاكسي دخلت على بنايتنا هلا؟ غريبة. أنا بفتح، أنا بفتح، أنا بفتح. نعم. هون بيت الأخت أم عبيدة بالله؟ اي نعم. ليش؟ عفوا يعني ما تفهمني غلط، أنا شغلتي شوفير تاكسي، بشتغل على تاكسي يعني. من حوالي 3 أيام تقريبا أخذت الأخت أم عبيدة على دكتورة نسائية واستنيتها حتى تطلع، ولما طلعت كانت عم تبكي، سألتها ليش؟ قالت طلعت مالي حامل، طلع معي نفخة كولون. شو؟ نفخة كولون؟ وانت ايش عرفك؟ طول بالك، جايك بالحديث. انا مو قلت لك انه سالتها؟ خيو على العموم هدول التحاليل كانت نسيانتهم معي بالسياره، الي 3 ايام فتر راسي وانا ادور على عنوانكم لحتى لقيته، خذهم مني كرمال الله. مشكور مشكور. ولو العفو، سأبناها عليكم. ابو عبيده، مين على الباب؟ السواق. السواق، السواق اللي وصلك لعند الدكتورة، نسيانة معه التحاليل بالسيارة وكان عم يدور على بيتنا، طلع نفخة كولون. عم تكذبي علي ولا؟ عم تكذبي علي؟ ابو عبيده طول بالك، اوعى تهورها، انا كنت بدي خبرك والله. لا تهور، لا تهور، مشغلتيني لفاية بالبيت على تنظيف وغسيل وجهزني وشلي وحطي وشري وخدي وجبلي، طلعت نفخة كولون. عم تكذبي علي؟ والله لا اطحنك، والله لا اعجنك عجن. مين كمان؟ يلا. الله وصلوا. مين انت كمان؟ يعطيك العافية استاذي، كيفك؟ هي الطلبات طلبتهم من عندنا الشركة كلياتهم، يا ريت تستلمون. وهي فاتورة فيهم. تفضل. لك انو طلبات وانو فاتورة؟ 15000. شو هدول؟ هدول تجهيزات المولود الجديد، الفاتورة مدفوعة بس استلمون لو سمحت. مين دفع؟ أنا دفعت بابا من كارتك البنك. شو؟ الله لا يوفقكم، الله لا يوفقكم. ايش هدول الكراتين كلياتهم؟ بابا هات البشارة. بشارة شو؟ واخيرا قدرت ابيع سيارتك، مو عيلتنا رح تكبر مشان نشتري سيارة اكبر. وتسألني شلون بعتها؟ اخذت هويتك ومسير معاملة تزبط القصة. اه يا راسي، اه يا راسي، اه الله رح ينفلج. اه بابا، بابا ما فرحت؟ توقعتك تفرح. لا كثير فرحت، كثير كثير فرحت كثير. اه ابوي مات. عقبال طلب الاسعاف بسرعة، بدل ما نزيد واحد شكلنا رايحين ننقص واحد.